المهم اللي بغيت نقول، انا كنشكر MRC على كلماتو، وانا متفق معاه في القضية ديال تدرج المطالب، لان باش نخرجوا للشارع ونقولوا في المثل بغينا اسقاط النظام، غتكون واحد النوع ديال واحد يعني choc بالنسبة للمواطن البسيط اللي ما غاديش يتقبل هذه المساله. ولكن طريقه تاع تدرج المطالب متفق معكم، حنا بغينا اسقاط النظام، واش انا كرهت؟ ولكن حنا كنامنوا بتدرج المطالب. تدرج المطالب يعني نمشيو مع السقف اللي طالبوا الشارع المغربي، لان هذه هي الحقيقه. ثانيا انا بغيت نقول حاجة وحده للاخ سام. انا ملي كنمشي لشي room، شنو هو؟ يعني كنقول انا الحقيقه، الحقيقة ديال نفسي، اشنو كاين، ما كنخترعش شي حاجه. انا يسولني شي واحد واش درتي شي حاجة في la vie تاعك ودرتها، واخا نقولها بصراحه، واخا ما عرفتش كيفاش غيتقبلها بنادم، كيما كنت كناكل رمضان، كنت كندير هادي اي حاجه، ما كيهمنيش انا شي واحد كيفاش بغى يأولها ولا سميتو، انا كنقول الصراحه.